ايه ده ايه ده في إيه؟ مراتك مخبيه اشياء تحت المرتبه. ده ايه ده؟ مراتك مخبيه اشياء تحت المرتبه. بتقول حاجه يا حسام؟ هو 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 ثانيه بس قبل ما حسام يقول حاجه وانت تقولي حاجه وكلنا نقول حاجات. مين اللي كانت في الدولاب وهو ليه تغاضى عنها كده؟ يعني شافها ايه ده مراتك مخبيه اشياء تحت السرير قفل الدولاب. يعني انا يعني انت ممكن تيجي في يوم مثلا من الايام تفتح الدولاب تلاقي واحد بيقول لك ماسك يافطه بيقول لك مش عارف ايه، فانت ايه ده بتهزر وتقوم قافل ومكمل عادي. طب طب تا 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 تمام تمام. معلش ممكن تقولي بس عشان انا كنت حاطط حاجه تحت المرتبه عاوزها. حاجه دي يا حسام لسه مروقه اصلا ومش اي حاجه تحت المرتبه. انت خلبوسه انت انت مخبيه الواد انت مخبيه الواد. انا هي قالت انا شفتها في الدولاب قالت. اوعي تكدبي الكداب بيخش النار. ما انا عارف ان انت مش عارف ايه اللي تحت المرتبه. انا عينها بنفس النهارده الصبح قبل ما انزل. وانت كمان انت كمان خلبوز انت كمان انت مخبيه انت مخبيه انت مخبي. انت السلعاوي. ممكن بس تقول بس عشان انا لسه مروقه يا حسام هتبهدل الدنيا على الفاضي. قول لي ايه وانا ادور لك على ايه. انت خلبوزه انت مش عايزه تقومي انت مش عايزه تقومي يا بنت. مش عايزه تقومي عشان مخبيه. كده يعني لما اشيل المرتبه واشوف الحاجه انا عينها تحت المرتبه. انا تعبانه طول اليوم في الشقه. انت اصلا عايز تبهدل على المكان. والله كانك كبرت الموضوع يا حتمات. والله كانك كبرت الموضوع. مرتبه هتتشال الملايه اتلفت على بعضها عادي نفرشها تاني خلصت. شقه ايه بقى؟ هو هيشيل السيراميك؟ مش انا لسه عامله الحاجه. ماشي انا هظبطها وهحط الملايه تاني. محترم يا حتمات انت انت محترم انت محترم. يلا بقى ورينا مين بقى قرينا بقى. ازاي يعني يا حسام انت مش هتعرف تعمل اي حاجه انت بتبهدل الحاجه وبتمشي. احنا مش هزرنا بقى مش هزرنا هزرنا وضحكنا. يلا بقى يلا بقى نخش بالجد بقى عايز اشوف ايه اللي تحت السرير. بقول لك يا صفاء ما توجعيش دماغك. مش انت تعبانه؟ اه وانا لسه جاي من الشغل تعبانه اهو. انت يا ست قومي كده يا معظمه مكرمه وانا هشيلها يا ست وارجعها زي ما كانت واحسن كمان. ممكن تقومي؟ ما تقومي بقى يا صفاء بقى. ما تقومي بقى ما ما ما, ما ايه بقى قومي بقى. روح خد الدش اللي انت بتاخده كل يوم وانا هدور لك على اللي انت عايزه. انت منك منك على ست انت مالك؟ هو انت مش عايزه تشيل المرتبه ليه؟ انت بتبهدل لي الدنيا. انت ما بتشوفش انت بتعمل ايه؟ هو في حاجه تحت المرتبه مش عايزه اشوفها؟ هي دي بقى ايه بقى اللي تحت المرتبه مش عايزاه يشوفها بقى وكلنا مش عايزينها نشوفها بقى. ها ايه بقى؟ مفيش حاجه يا حسام. عايزه حاجه معينه؟ لا هيكون في ايه يعني؟ هتقول يا صفاء. هو ايه اللي قوم يا صفاء؟ هو ايه اللي اسكتي انت؟ هو احنا مثلا جربيني عشان تكلميني كده؟ قومي يا صفاء عشان اشوف اللي تحت المرتبه يا صفاء. ما تقومي يا صفاء. يا صفاء قومي بقى يا صفاء بقى بقى قومي بقى. الله قومي بقى. مفيش حاجه يا حسام. طب قومي يا صفاء عشان اشوف اللي تحت المرتبه يا حبيبتي. قومي يا بابا. هو في ايه يا حسام مالك في ايه؟ والله انت اللي فيك ايه ما تقومي بقى يا ست انت بقى قومي بقى. عاوز اشوف حاجه تحت المرتبه انا عاينها. انت ايه اللي هو مالك؟ انت اول يعني هو انت اول مره يعني تنام على السرير هتشوف تحت المرتبه ايه؟ انا لسه مروقه دلوقتي. انا عاين حاجه انا رجع ايه اللي تحت ما انا لسه مدوره يا حبيبي مش اي حاجه. ماشي يا بابا ماشي يا بابا. كوتي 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 بس بقى هنهزر بقى خلاص نشوف اللي تحت المرتبه بقى. انا هشوف بنفسي. شوف بنفسك ايه يا حسام؟ تعالى بس كده. السلام عليكو عامل ايه يا عم؟ عامل ايه؟ كله تمام؟ كل الاجواء عندك حلوه؟ اطلع يا اطلع اطلع يا عم. حلو ليه؟ انا عايز اعرف هيعمل ايه في الحلو؟ هيعمل ايه في الحلو؟ الفيديو خلص الفيديو خلص. ما تنساش بقى تعمل لي فولو على برنامج الصور بنزل هناك بوستات جامده قوي وبرد على كل الناس. لو عايز تروح تكلمني خش كلمني اكلمك ممكن اكلمك بقول عادي انت فاهم؟ روح بقى روح اوعى اوعى ما تروحش. ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل زر التنبيهات. بحبك في الله. كان معك احمد او سنوبي. ما تنساش تصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. اشوفك الفيديو الجاي اللي هو قريبا جدا. سلام.